ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض تفريز البسلة، وهوريكي برضو بطبخها ازاي، وهنفرز برضو الجزر مع بعض. يلا ندخل على الفيديو ونشوف عملناهم ازاي مع بعض، وطريقتي في طبيخ البسلة بعملها ازاي. قبل اي حاجة هنصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. انا معايا هنا جبت كمية بسلة وجزر. طبعا كلنا عارفين بنفصص البسلة ازاي يعني، والجزر انا بوريكي بجيبه في الحجم ده كده او بالشكل ده. اللي اتبقى معايا انا بعمله كده، قطعته طرنشات زي كده وقشرته طبعا وغسلته كويس قوي، وسبت وسبته يتصفى كده في المصفى كويس قوي. لازم تسيبيه يتصفى، ما ينزلش اي مية خالص قبل ما تكيسيه في الاكياس وتفرزيه. ومعايا طبعا البسلة فصصتها كويس كده، طبعا كلنا عارفين بنفصصها ازاي، وخرطت عليها كمية الجزر. حابة بقى بتزودي جزر عن كده بتزودي، بتقللي يعني اللي انت حابة اكتر بتزوديه. انا بالنسبة لي الكمية كده مناسبة مع بعضها يعني كويسة قوي، كمية الجزر زي كمية البسلة. غسلتهم طبعا كويس قوي برضو، حطيتهم يتصفوا كده عشان ما يبقاش فيه اي مية خالص. قبل ما افرزها في الاكياس عشان ما تعملش تلج في الاكياس اللي انا هفرزها فيها كده. وكمان ممكن لو هي يعني فيها مية كتير ممكن تفرشي فوطة مطبخ نضيفة كده وتحطيها عليها برضو تنشفيها من المية اللي فيها كويس، عشان بس ما تعملكيش تلج في الكيس وانت بتشيليها. وكمان في حاجة انا بفرزها زي ما هي كده، لا بحطها في مية سخنة ولا مية على النار واطلعها ولا اي حاجة خالص. دي طريقتي في تفريزها بقالها فترة بصراحة، وبتقعد معايا من السنة للسنة. دي كده طريقة تنظيفها وطريقتها في التخريط او مثلا في كمية التفريز اللي انا هعملها. هنا بقى بقولك لو انت مثلا يعني عايزة مثلا تعايري كده الكيس اللي انت هتعمليه، عشان لما تيجي تطلعيه على قد الطبخة اللي انت هتطبخيها. يعني مثلا هنا انا بالنسبة لي مجين كده كويسين اوي. بتعايري بمج شاي زي كده، وممكن تعايري بالمعلقة اللي انا بحط بيها دي برضو، حسب الكمية اللي انت بتستخدميها. انا بالنسبة لي الكمية دي كويسة، لان انا لما باجي اعمل بسلة الخضار بعمل معاها صنف خضار كمان، يعني مش كله عندي بياكل بسلة يعني. فطبعا بعاير بالمج كده، وهنا بقولك بتطلعي الهواء اللي في الكيس كويس قوي قوي كده. وبعد كده بربطه كويس، وتحاولي تنيمي الاكياس بتاعتك على طول. بقولك في تفريزات الطماطم او الخضار تنيمي الكيس بالشكل اللي انا وريتهولك ده كده، عشان تحطي على بعضه ده كده مش هياخد مساحة معاكي في الفريزر او في الديب فريزر بتاعك. وتحطي بقى الحاجة على بعضيها بالشكل ده كده، تطلعيها تفضل كده يعني ما تبقاش واخدة مكان معاكي، عشان تستغلي المكان وتحاولي تفرزي فيه اي حاجة تانية. دي بقى طريقتي. عاوزة اقولك برضو في تفريز البسلة او اي خضار، انا ما بحطوش في مية سخنة خالص. حتى لو فاصوليا خضرة برضو بنضفها كويس كده وبقطعها وبحطها برضو كده، سيبها تتصفى كويس قوي وبحطها كده. برضو السبانخ بعمل فيها كده بالخضرة بتاعتها بكله، اغسلها واخرطها وتتنضف كويس، وبرضو في اكياس زي كده وبحفظها كده في الفريزر. يقعد معايا الحاجات دي من السنة للسنة، ما بيجرالهاش اي حاجة خالص، ولا بتعمل ريحة ولا اي حاجة. هنا بقى بفرز الجزر ده كده، انا مقطعاه طرنشات. الجزر ده بقى بينفع في ايه؟ تطلعي مثلا بتعملي صينية سمك، تعملي صينية بطاطس، بتحطيه مثلا في الشوربة، في طبعا في وقت ما بيبقاش اوان الجزر دوت او حاجة زي كده. وتعملي منه برضو العدس، يعني ليه احتياجات كتير قوي. تقطعيه طرنشات زي كده وبحطه في اكياس، دي مش محتاجة مج ولا حاجة. انا بقولك في الاول ده كده بتحطي بالمعلقة او بعينيكي يعني كده، بتعايري الكمية اللي انت عاوزاها وبتحطيها. وبرضه بتطلعي الهواء من الكيس، وبتحاولي انك انت يعني تطبقي الاكياس كده او تعمليها على بعضها زي كده، عشان زي ما بقولك ما تاخدش مكان معاكي. برضه في تفريز الطماطم انا عملته معاكي، بعمل الاكياس كده. فرزت معاكي برضه القلقاس وكنت عاملاه برضه معاكي بالشكل دوت كده. هسيبلك تفريز الطماطم وتفريز القلقاس والكرنب برضه فرزته معاكي في صندوق الوصف، لو حابة تشوفي التفريزات دي كلها، لان ده وقت التفريزات على فكرة.
الحاجات يعني بدأت شوية سعرها ينزل في أماكن وأماكن. هنا الورق ده اللي بيتكتب عليه الستيكر، بس طبعا هي مفهومة هنا، بقولك ده ممكن تكتبي عليه اسم الحاجة اللي قدامك، بس طبعا كده كده الحاجة متفرزة ومفهوم ومعروف ان دي بسلة يعني. هنا بقى هوريكي طريقتي في طبخها. كنت بقولك بقى ده وقت التفريزات، لو حابة تجيبي الخضار وتفرزيه دلوقتي، مش شرط رمضان بس، يعني ممكن للسنة كلها يعني. هنا بقى كده انا جبت طبعا حلة على النار، رحت فيها تحط فيها المادة الدهنية اللي انت عاوزاها، ونزلت مثلا البصل بتاعي على قد كمية الخضار اللي انا هعمله. دي طريقتي في عمايل البسلة على طول. البصلة بتاخد يعني مش بتاخد لون، هي بتدبل بس بسيط كده او تطلع الريحة اللي فيها، وبعد كده بنزل بالبسلة بتاعتي. طبعا البسلة هنا كانت صابحة لسه، يعني ما انا لسه مفرزة. فطبعا لو انا مفرزاها ومتلجة يعني من الفريزر، بطلعها بالكيس بتاعها، احطها على طول على البصل، يعني ما بسيبهاش تسيح بره ولا تفك مني. انا بطلعها كده على طول وهي متلجة، انزل بيها على البصلة اللي انا بحمرها دي او اللي انا بدبلها. باخدها بقى كام تشويحة كده زي ما شفتني في الاول، طبعا انا غبت عليها على فكرة لغاية ما اتشوحت معايا كويس كده. وبعد كده بقى نزلت بالصلصة. الصلصة بتحطيها طبعا على قد كمية الخضار اللي انت حطاه. زودتها شوربة، طبعا انا عاملة معاها لحمة بس ما حبيتش اطول الفيديو عليكي. سلق اللحمة كلنا عارفينه. وغير كده انا خاصة يعني الفيديو بتفريز البسلة وطبيخ البسلة، يعني اللي عايزة تفرزها واللي عايزة تشوف طريقة طبيخها يبقى الفيديو معمول مخصوص بس للبسلة. يعني ما حبيتش اطول عليكي بقى في عمايل رز وسليق لحمة وكده، لا، انا خاصة الفيديو بالبسلة بس وطريقتها. هنا طبعا كده كانت سبتها بقى غليت الشوربة مع الصلصة وكده واستوت معايا البسلة كويس. بطلع بقى اللحمة بتاعتي وبحطها في البسلة كده. انا بحب اللحمة في البسلة او في الخضار كده. انت حابة بقى تحمريها وتحطيها جنب الاكل، بتعملي كده زي ما انت حابة. توابل طبعا اللي انا حطيتها في البسلة، حطيت فلفل اسود وكمون ومكعب مرقة، وزودتها شوربة من اللي معايا لغاية ما استوت معايا وقدمتها بالشكل دوت كده. طبعا عملت معاها رز بشعرية، حابة تعملي رز حباية وحباية زي ما تحب. ده كان الفيديو بتاعي النهاردة، يا رب يكون عجبكم، فيديو سريع كده. ما تنسيش بقى لو الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وما تنسيش تفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد انا بعمله.